عمو أنور، لوين بدك تروح المساء؟ لوين طالع بهالوقت؟ إذا وصلوا خبر إنه بابا وسام شافوا بعض وقتها رح نكون كلنا بخطر. في شي لازم تعرفه. حقد شيرين ما له حدود. هذا اللقاء ما رح يتم أبداً يا منير. عم تلعب بمصير الكل. سام بيك مو جاي، بعتني بداله. لو سمحت تفضل معي. وهلأ وصلت لبيا. معلش أعرف لوين أخذني؟ امرأة. وقف وإلا بتصل بالشرطة. يومياً 6:45 المساء على MTV.